مساء الخير عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير على خير. شهادة تحفيزية للأخت سيرين. بدات في 929 كيلو، الآن راهي في 77 كيلو. بدات في شهر ديسمبر والآن راهي مع التثبيت، والصحة ديالها كما يقولوا عندها مرض السكري، ولكن هذا ما خلاهاش تولي للوراء، دائما دائما إلى الأمام. نقول لك مبروك عليك، صحتك هي تاج راسك. Bravo، je suis fière de vous madame، bravo.